كان بالنقب اخوي كان بالنقب يعني انتوا الان التقيتوا اكيد اكيد الحمد لله رب العالمين فضل ربنا الحمد لله انا بالسياره هو جنبي اكيد انا ابوه انا الوالد جنبه معي كنينة ماي خليني اشرب ممنوع تحكي مع الكيت انا هنا بس سلمت عليه بس ما خلونيش اسلم عليه الا هنا جبت الدار يعني كنت طب ابني وبدي ابني الثاني كان يفش لك بس ولد بده يروح مش الثاني اول شيء احنا بنقول الله يرحم الشهداء والحمد لله انهم ما يروح الحمد لله ومنقول ان شاء الله الله يرحم جميع الشهداء تبعونا والشيخ جميع الجاي وان شاء الله يا رب هذا الشيء زي ما بنقول مهر